وما ينفعش افاجئ القضاه بقرار بقانون بيقول لهم انت هتشرفوا على يومين. ما ينفعش. خد راي القضاه، شوف القضاه كده هيقولوا لك ايه. ده احنا اللي هنشرف، ده الاشراف ده بقى مسؤوليتنا. مسؤوليتنا. استخدمها المستشار الزند بخصوص هذه المساله، يعني بقول لحضرتك انا فهمت ان رئيس نادي القضاه يعني كان عنده تحفظ. هو متحفظ. ولو اتصلت بالمستشار الزين دلوقتي هتلاقيه من جوه مش موافق على الكلام ده. بس هو ما قداموش حل، القرار صدر. انت عارفه زي ما بيقول لك كده، الطلقه طلعت، لا ردها تاني. ما فيش حاجه اسمها طلعت. اعمل لها حائط صد يا سيدي. ما ينفعش اللي انت بتقول عليه ده، ما ينفعش. وهيفتح باب كبير جدا للطعون، وهيعمل بلبله كتير عند الناس. الله، طب انا راجل ماليش، مش قاضي، انا راجل فلاح في الغيط. ده سابوا الصندوق ومشوا. احنا مش عرفنا الاوضه اللي مقفوله دي فيها ايه. انا عارف هم بيعملوا ايه في الاوضه. الكلام تبرير. يعني حتى لو ما حصلش حاجه او ما فيش اي نيه يعني الباب مفتوح. حتى تفكير الناس هيبقى في مصيبه حصلت لان القاضي ساب الصندوق 12 ساعه ومشي. في مصيبه حصلت جوه. طب وليه؟ وعرض القاضي لانه الناس هتشك فيه. طب احنا اصل القضاء ده اذا كان محل شك دي تبقى كارثه. كارثه. يبقى ما فيش حاجه في مصر باقيه، يبقى خلصت، انهارت. فانا احافظ على القاضي ان ما اعرضش سمعته للخطر حتى لو بالكذب والزور.